شلون انت شو بعطي العشاء لك شو هاي؟ العشاء شو العشاء هذا؟ شلون انت بعطي لك تشيز كيك؟ انا كمان بدي تشيز كيك. خذ يلا روح سوي لنا. انا كمان انت ما تخانق عليها بس. لا لا دقيقة اسمع، بالاكل ما تزعل. انا فاهم مواضيع واحد ممكن نكسر بعض عليها عادي. حطهم هاي هون. ليك؟ شو عجبتك يا هبلة؟ حطهم هون. بدي اكل هاي. كل هاي، بس انا كمان بدي اكل التشيز كيك مالتك. محمد روح نزل اكلي وتعال. بس خلص ناكل. رمضان. نعم. رح تشبع بهاي شوف لنا موضوع لذيذ شيق. زين نايمة محمد. اللي يضحكني بيك انه انت خلص انت شفتني بهالشكل، خلص بدك هيك 24 ساعة. بعضهم كلهم هون. وين جيبي اكلك؟ شو عندك؟ اللون الاسود علي احلى شيء عليك، وشعرك هيك احلى شيء، والهلا حلو، خلص اليوم احلى مرة، يعني مش احلى مرة، ثاني احلى مرة. هاي العمى شو بلا اخلاق الضف، شو وين قاعدين يا حبيبي؟ بمخبز عمى بقلبك، ما في فرن واكاديمي. عمى بقلبك شو حيوان، العالم عم تتفرج عليكم، يا عليكم شو بلا اخلاق. خبطة صح؟ يا حيا. جيب كاتشب مايونيز اذا بدك. بس احلى خلطة بالدنيا بموت فيها. قد السندويش طوله وحياة الله، طلع كل شيء بيطلع منه. نعم. وانا حبها، انا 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 حبها، انا انا. كيف بتحبي الثياب؟ اذا عجبوك الثياب شو بتقولي؟ يي حبيت وحياة الله عن جد، يا ليك شو عن جد. لا بالحق انت. عم بروح اغسل ايدي جاي. ها؟ قولي قولي خلص خلص. خسرت جمهور النسوان اللبنانية طبعا الاشرفيه كلهم خسرتيهم. ليه؟ هي عليك. يا عليكم. بالعكس اعطيتهم. اسمع شو هيدا؟ فول. بدرية، شو اعملي لنا أكلة ثانية؟ شو اعملي له أكلة ثانية؟ غير يعني غير هاي، هاي ما أنا بالنسبة لي ما راح تكفيني. هو أنا كمان بس ما بعرف أعمل غيرها حبيبتي. شو بعمل؟ هوت دوغ خلص. بيض. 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 مش بيض، بيض. بيض.